Bonjour. Dans cette vidéo, on va voir les verbes. Les verbes بالعربية هما الأفعال. مجموعة من التلاميذ كيلقاو واحد الإشكال، وخصوصا التلاميذ تاع الابتدائي كيلقاو واحد الإشكال في معرفة الأفعال وتصنيف الأفعال. إذا اليوم غنعرفوا الأفعال. أول حاجة غنبداو بها نعرفوا définition ديال لو فيرب. شنو هو لو فيرب؟ شنو هو لو فيرب؟ هذا أول حاجة غنعرفوا. Le verbe. Définition. Mot qui exprime une action et qui varie en nombre de personnes, en temps, en mode et en voix. شنو كيقول لنا هاد الديفينيسيون؟ يعني ديفينيسيون هي تعريف. شنو كيقول لنا التعريف؟ كيقول لك الفيرب هو كلمة. أول حاجة هو كلمة بحال باقي الكلمات كي exprime التي تعبر une action يعني كتعبر على واحد الحدث et qui varie والتي تختلف en nombre de personnes. شنو هي ان نومبر دو بيرسون؟ يعني على حساب المتحدث، واش واحد واش جوج واش ثلاثة واش أربعة إلى غير ذلك. يعني هي هما لي برونون بيرسونيل دو سوجي جو تو إل إل نو فو و إل و إل افيك إس. اون طون يعني حسب الزمن، بحال مثلا أزمنة، حيت بزاف تاع التلاميذ كيجهلوا الأزمنة. لو بريزون، فيتور بروش، باسي كومبوزي، لامبارفي. او مود حسب الصيغة، l'indicatif, le conditionnel, subjonctif, l'impératif, etc. Et on voit حسب الصوت. يعني مثلا انا غنتصرف هذا الفعل مع شو، غنقول جو مونج، لكن لا صرفتو مع نو غنقول نو مونجون. اذا هذا هو من ناحيه الاختلاف، من ناحيه لو فوا اون فوا. هذه كانت غير مجرد ديفينيسيون باش نعرفوا شنو كيعني لو فيرب، لكن الاهم الدرس ديال اليوم بالضبط هو مركز على كيفيه تصنيف الافعال. اذا غنعرفوا les types des verbes. les types des verbes انواع الافعال. ملي غنبغي نعرفوا انواع الافعال ضروري خاصنا نصنفوهم على حساب ثلاثه ديال المجموعات. اول مجموعه les verbes du premier groupe، المجموعه الثانيه les verbes du deuxième groupe، المجموعه الثالثه les verbes du troisième groupe. اذا كيفاش انا غنعرف هذا الفعل هذا واش هو كينتمي للبروميير جروب ولا الدوزيام جروب ولا التروازيام جروب؟ طريقة راها سهلة. أفعال المجموعة الأولى هما اللي كيسالوا ب ER، أفعال المجموعة الثانية هما اللي كيسالوا ب ER. حتى لهنا ما كاينش إشكال ER ER. لكن ملي كنتقلوا للمجموعة الثالثة هنا كنلقاو واحد اللبس، حيت كنلقاو أفعال كيسالوا ب RE تري بيان، هادو باش ما عرفناهمش في البروميي والدوزيام. كنلقاو OER تري بيان، ما عرفناهمش في البروميي والدوزيام. لكن ملي كنلقاو أفعال كيسالوا ب ER وحنا يلاه قلنا ER هما الدوزيام جروب، عاوتاني كنلقاو ER و ER قلنا هما ديال بروميير جروب. اذا هنا التلميذ ما غيبقاش عارف هذا واش بروميير واش دوزيام واش تروازيام. باش نلخصوا الامور تبع معايا الفيديو حتى الاخر وغتعرف ان الطريقه سهله، وغنوريك واحد الطريقه كيفاش تميز اي فعل على الاخر. هذا راه المجموعه الاولى، هذا ثانيه، هذا ثالثه. اذا نبداو باول مجموعه هما لي فيرب دو بروميير جروب. les types des verbes les verbes du premier groupe. يعني دابا غنعطيكم مجموعه من الافعال اللي كتسالي ب ER وهما ديال البروميير جروب. اول حاجه غنقول لكم راه جميع الافعال اللي كتسالي ب ER راه ديال البروميير جروب الا واحد غنعرفوه ملي نوصلوا للمجموعه الثالثه. اول فيرب غنعرفو، يعني ناخذ اكزامبل مونجي. كيف ما كتلاحظوا مونجي باش كيسالي التيرمينيزون ديالو ER. اذا اي فعل كيسالي ب ER راه ديال البروميير جروب الا واحد. fermer changer danser rester ماشي هي يجلس، هي يبقى. chanter parler. دابا غنعرفوا افعال المجموعه الثانيه لي فيرب دو دوزيام جروب. قلنا افعال المجموعه الثانيه هما اللي كيسالوا ب ER. حتى لهنا راه كلشي ساهل. دابا ناخذ دي اكزامبل finir choisir réussir agir agrandir
فليشير فلورير. كيف ما كتلاحظوا هادو مجموعه من الافعال كلهم كيسالوا باي ار، كلهم ديال دوزيام جروب. علاش؟ حيت كيسالوا باي ار. علاش؟ حيت كيسالوا باي ار. دابا غندوزو الافعال المجموعه الثالثه وهما اللي صعاب، لي فيرب دو troisième جروب. اول افعال اللي كيسالوا بار او، يعني غنعرفوا الافعال ديال المجموعه الثالثه اللي كيسالوا بار او. يعني اي فعل كيسالي بار او راه ديال troisième جروب. اي فعل كيف ما بغا يكون كيسالي بار او راه ديال troisième جروب. كنسمعش كنقول لك اي فيرب ماشي نو، ماشي انت تقرا نو تقول هذا راه فيرب، خاصك تميز. اي فيرب كيسالي بار او راه ديال troisième جروب. اكزامبل عاوتاني اي فعل كيسالي ب او اي ار راه ديال troisième جروب. افعال اللي كيسالوا ب اي ار راهم ديال الدوزيام، لكن كاين بعضهم اللي هو ديال التروازيام. وفعل واحد هو اللي كيسالي ب او ار ولكن ديال التروازيام. دابا غناخذ دي زيكزامبل باش نفهموا مزيان. دير لو فيرب دير و لو فيرب بروندر. شنو كنلاحظوا في لو فيرب دير و بروندر؟ كيسالوا ب ار او. اذا اي فعل كيسالي ب ار او راه ديال troisième جروب من افعال المجموعه الثالثه. vouloir voir. كيف ما كنلاحظوا vouloir و voir كيسالوا ب او اي ار. اذا راهم افعال المجموعه الثالثه. اي فعل كيسالي ب او اي ار راه ديال المجموعه الثالثه. لكن افعال المجموعه الثالثه اللي كيسالوا ب اي ار كيف ما كنلاحظوا dormir و لو فيرب tenir هادو افعال كيسالوا ب اي ار ولكن ما صنفناهمش على حساب المجموعه الثانيه. علاش؟ حيت لو انهم تصرفوا بحال افعال المجموعه الثانيه كنا غنقولوا راه افعال المجموعه الثانيه. اذا هادو عندهم تصريف مختلف على افعال المجموعه الثانيه. هادشي علاش حنا قلناهم راهم من افعال المجموعه الثالثه. والفيرب الوحيد اللي كيسالي ب او ار لكن ديال troisième جروب هو لو فيرب الي. اذا جميع الافعال اللي كتسالي ب او ار راهم ديال premier جروب الا الي. جميع الافعال اللي كتسالي ب اي ار راه ماشي كاملين دوزيام، كاينين واحد لي زيكسيبسيون وهما كثار، ماشي شويه كثار. في اخر الفيديو غنعطيهم لكم. جميع الافعال اللي كتسالي ب ار او ديال troisième جروب. جميع الافعال اللي كتسالي ب او اي ار راهم ديال troisième جروب. دابا غندوزو لواحد المرحله مهمه، وهي دابا عندي فعل انا هاد الفعل كيسالي ب اي ار ما عرفتوش واش ديال دوزيام ولا troisième. كيف ما كتلاحظوا الصوره كتعبر على كل شيء. عندي فعل كيسالي ب اي ار باش نعرفوا انا هذا راه troisième جروب ولا دوزيام جروب، خصوصا التلاميذ اللي في الابتدائي. انت قلتي لي قاعده ان اي فعل كيسالي ب اي ار راه دوزيام جروب، شويه كتقول ليه لا راه كاين بعض الافعال هذا اي ار لا troisième هنا. اذا كاينه واحد الطريقه، ولكن هاد الطريقه عاوتاني ما غتطلقش للتلاميذ تاع الابتدائي، غتطلق للتلاميذ اللي كيعرفوا يديروا لا كونجيغاسيون. مثلا ناخذ لو فيرب فينير و لو فيرب فونير. فينير او فونير. فينير باش كيسالي ب اي ار، فونير حتى هو كيسالي ب اي ار. هنا غنديروا التصريف ديال كل فعل مع نو، غنصرفوا الافعال بجوج مع نو. فينير عطانا نو فينيسون و فونير عطانا نو فونون. بما ان لو فيرب فينير فصرفناه مع نو عطانا اي دوز اس او ان اس وهما لي تيرمينيزون ديال افعال المجموعه الثانيه في لو بريزون سامبل دو لانديكاتيف. اذا هنا هذا راه فيرب ديال دوزيام جروب. لكن لو فيرب فونير ما عطاناش لي تيرمينيزون ديال افعال المجموعه الثانيه في لو بريزون سامبل دو لانديكاتيف، اذا هذا راه troisième جروب. ولكن هنا التلميذ في الابتدائي ما غيعرفش اصلا. هو اللي قلتي ليه افعال المجموعه الثانيه كيتصرفوا بهذه الطريقه، ها لي تيرمينيزون غتعطيه فونير غيدير لها نو فونيسون. اذا هنا كاين اشكال. لهذا كاينه واحد الطريقه، هو انه تعطي التلميذ في الابتدائي مجموعه من الافعال كيسالوا باي ار لكن ديال troisième جروب، وتقول لي هاد الافعال هادو راهم ديال troisième جروب واخا كيسالوا باي ار. علاش؟ حيت كيتصرفوا بطريقه مختلفه على افعال المجموعه الثانيه. هنا غتكون سهلت عليه الطريقه ديال التعلم. اذا ناخذ دابا دي زيكزامبل، يعني لي فيرب ديال troisième جروب اللي كيسالوا باي ار.
تنص مزيان. افعال ديال المجموعه الثالثه اللي كيساليو ب اي ار. اكزامبل souffrir. كيف ما كتلاحظ لو فيرب souffrir كيسالي ب اي ار ولكن راه ديال التخوازيام جروب. علاش؟ حيت ما كيتصرفش بحال افعال المجموعه الثانيه في لو بريزون سامبل دو لانديكاتيف. obtenir, mourir, tenir, dormir, ouvrir, offrir, courir, sortir, partir, venir, sentir. هاد الافعال كاملين راهم كيسالو باي ار لكن ديال التخوازيام جروب. وما كاينينش غير هادو، كاينين وحدين اخرين، حنا نزيدو وحدين اخرين. couvrir, appartenir, fuir, intervenir, mentir, يكذب. gésir, vêtir, servir, secourir, acquérir, accueillir, maintenir. حتى هادو مجموعه من الافعال حتى هما كيسالو باي ار لكن ديال التخوازيام جروب. علاش؟ حيت ما عندهمش نفس التصريف ديال افعال المجموعه الثانيه في لو بريزون سامبل دو لانديكاتيف. داكشي علاش قلنا لهم هادو راه افعال ديال التخوازيام جروب واخا كيسالو باي ار. واخيرا غيكون واحد ليكزيرسيس. je classe les verbes suivants selon leur groupe dans le tableau. يعني ارتب الافعال التاليه حسب مجموعاتها في الجدول. être, avoir, choisir, prendre, aller, manger, finir, chanter, réussir, venir, danser, partir, chanter, changer, perdre, agir. أعطينا جدول في premier groupe, deuxième groupe و troisième. إذا أنت غتكلاسي هاد الأفعال حسب كل فعل تحطو في الخانة المناسبة ليه. الإجابات حطوهم لي في كومونتير.